خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم نحن نرزقهم وإياكم نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا
قد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا تقربوا مال اليتيم ولا تقربوا مال اليتيم ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا
صدق الله العظيم. دع الأمور تجري في أعنتها ولا تبيتن إلا خالي البال، فما بين غمضة عين وانتباهتها يغير الله من حال إلى حال. سبحت الأرواح في سماء القرآن الكريم. كانت تلاوة من العلم القرآني الشيخ مجدي علي النجار عضو نقابة القراء بمصر من مركز مدينة منشاة أبو عمر، تكريما للراحل الكريم المرحوم الحاج عبد الفتاح أبو سرحان، حيث يتقدم أبناء الكرام دكتور جمعة فتاح سرحان، دكتور حسن عبد الفتاح سرحان، الحاج رياض عبد الفتاح سرحان، دكتور محمد عبد الفتاح سرحان، دكتور محمد جاد، يتقدمون بأسماء آيات الشكر والتقدير والعرفان لكل من شاركنا العزاء. الشكر موصول لإمبراطور الواجب تليفونيا نقيب الأطباء مستشفى فقوس الدكتور حمدي المسعودي. أيها الجمع الكريم، يتواصل المدد والعطاء مع كلام رب العالمين، حيث نسعد مع دقة الأداء وروعة التلاوة وفضيلة العلم القرآني الشيخ علي العطار عضو نقابة القراء بمصر من مركز مدينة منشاة أبو عمر. الله أسأل له التوفيق ولي ولحضراتكم حسن الاستماع.